شفت إنه بصير ضرب والعالم هيك بتموت وشي عالم محترقة. هاي عمي مات شهيد من الحرب ومن الضرب. صرنا أنا صرت ناديله يا أبي. كان في أخواتي وأنا والبابا والماما، هن بسوريا، بخاف يموتوا لا سمح الله. أنا شفت صاروخ يوم قام ينزل، جيتي هيك السبب هيك بوم بوم، جتنا قذيفة خفنا احنا، وقام بي أخذنا لمطرح بعيد. تجي طيارة يقع عليهم البيت. أحلى شجر بحياتي يعني شفته والعصافير والطيور والهيدي بسد بيتي. يعني هلا الطيور فطسوا من الجوع، ما في حدا بطعميهم، الشجر يبس ما في حدا بشربه. يعني أنا أول شي هيك مثل الحلم، يعني أنا هلا يعني شفتها هيك مثل الحلم. يعني شيء تيجي عليهم الطيارة تزيد عليهم، شيء تقصفهم بالرصاص. إلي مش شايفة عبير سنة. وارجع على بلدي وعلى المدرسة على رفاقي. حاسة لا ما شفت شيء، بس وقت أهلي هيك تأثرت علي كثير. بحبوني وأنا بحبهم كثير.